السلام عليكم، اهلا بكم يا اصحابي في مسلسل ضرب نار الحلقه الثامنه. النهارده الحلقه جامده جدا، بس تابعوا معايا. الحلقه بدات ان مهره كانت راكبه عربيه زيدان، طبعا بعد ما كانت اختها في المستشفى واخوها عمل مشكله، واللي وقف جنبها طبعا زيدان. فركبت معاه العربيه وهم نازلين من العربيه، فجابر شافها قال لها مهره. راح زيدان مشي، وبعد كده جابر وقف معاهم. فطبعا قال لها انت ازاي واقفه راكبه مع واحد غريب العربيه؟ فقالت له انت كنت فين لما كنت برن عليك وبتصل عليك وانت موقفتش جنبي؟ زيدان هو اللي وقف جنبي. فراح اخوها قال له انت مالكش حق عليا، انت ازاي تزعق لاختي؟ فكانوا هيمسكوا في بعض. راحت مهر قالت له اطلع، قالت لاخواتها اطلعوا. وقفت تتكلم معاه، قالت له انا رنيت عليك كتير قوي وانت موقفتش جنبي، واللي وقف جنبي زيدان. وسابته وراحت طالعه، وهي طالعه على السلم طبعا كانت بتراقبهم ميمي. فبتقول لها يا مهرة مالك ما تزعليش؟ قالت لها انت لسه فاكره دلوقتي؟ انت صحيح ولا بتعرفي في واجب ولا بتعرفي في اي حاجه؟ قالت لها ليه كده بس يا مورا؟ قالت لها اختي تعبت ما جتلناش المستشفى، اخويا كان في مشكله ولا سالتش علينا. جايه دلوقتي بقى تبص عليا وتبص عليا انا وجابر عشان تعرفي ايه الاخبار. قالت لها على فكره بقى انت ولا عايقه ولا حاجه. فراحت ميمي بصلها قوي كده، وراحت مهرة طلعت فوق في البيت. راحت مكلمه اخواتها، قالوا لها ان احنا من راينا ان انت تبقي مع زيدان وتسيبك من جابر خالص. قالت له فاكر لما جابر وقف جنبك؟ مش ده كان اول واحد يقف جنبك ويساعدك لما حصلت مشكلة قبل كده؟ فاخوها اتكسف وراح سابها وراح دخل. بعد كده زيدان اخته راحت له الشركة بتاعته، وقعدت تتكلم معاه بتقول له مالك انت متغير ليه؟ قال لها هو احنا يعني ايه الهدف ان احنا بنجمع في فلوس؟ او ايه الهدف من اللي احنا بنعمله ده؟ قالت له الفلوس، انت عارف الفلوس بتمشي كل حاجة. قال لها بس انا مش سعيد، يعني مش مبسوط. لما كنت الاول بسيط وكنت في الجامعة وفلوسها على قد، كنت سعيد اكتر من كده. زيدان هيقول لاخته احنا بنعمل ده كله ليه؟ هتقول له عشان الفلوس. هيقول لها بس انا قبل كده كنت سعيد من غير الفلوس، كنت سعيد اكتر وكنت حاسس بسعادة اكتر. من ساعة ما بقى فيه فلوس كتير وانا مش حاسس بأي سعادة. ايام ما كنت في الجامعة وبشتغل وبتعب كنت سعيد اكتر، برغم ان كان الامكانيات قليلة والفلوس قليلة. بعد كده سامي هيتصل على جابر عشان طبعا عايزه يشتغل معاه، وهيروح يقابله ويقعد قصاد جابر ربع ساعة كده. فهيقول له انت لما كنتش جيت انا كنت هزعل منك قوي. هيقول له انا بقالي ربع ساعة وانا قاعد قدامك كده وشايفك سرحان. وهيديله 1000 جنيه، هيقول له ده 1000 جنيه كل اسبوع انا هديها لك. بعد كده جابر هيقابل مورا. مورا طبعا هتروح الشغل هتبقى سرحانة ومتضايقة جدا، وصاحبتها هتحاول بقى تفك معاها وكده. وبعد كده جابر هيندهلها وهتقف قصادها تقول انا يعني في اشد لحظه كنت محتاجاك فيها ما لقيتكش معايا. هيقول لها انا كان غصب عني وبعتلك رساله بكده تتجوزيني. فطبعا هي عينيها هتدمع وهتبص له وهتروح يعني ايه هز راسها كده، وهتقول له ايوه اتجوزك. هيعملوا بقى فرح وكله هيرقص، اخوها وميمي وكله هيرقص. كل ما تيجي ترقص يقول لها بنت احتشمي، انا صعيدي ما ينفعش كده. هيحصل المفاجأة ان زيدان هيروح لها الفرح، وطبعا اخوها يقول له اتفضل يا زيدان بيه. هيروح لها ومعاه خاتم الماظ وهيقدمه لها. طبعا مهرة هتتصدم من وجود زيدان بيه هناك، ويعني هتبقى في حالة ذهول. السلام عليكم، اهلا بكم يا اصحابي في مسلسل ضرب نار الحلقة الثامنة. النهارده الحلقة جامدة جدا، بس تابعوا معايا. الحلقة بدأت ان مهرة كانت راكبة عربية زيدان، طبعا بعد ما كانت اختها في المستشفى واخوها عمل مشكلة، واللي وقف جنبها طبعا زيدان. فركبت معاه العربية وهم نازلين من العربية، فجابر شافها قال لها مهرة. راح زيدان مشي، وبعد كده جابر وقف معاهم. فطبعا قال لها انت ازاي واقفه راكبه مع واحد غريب العربيه؟ فقالت له انت كنت فين لما كنت برن عليك وبتصل عليك وانت موقفتش جنبي؟ زيدان هو اللي وقف جنبي. فراح اخوها قال له انت مالكش حق عليا، انت ازاي تزعق لاختي؟ فكانوا هيمسكوا في بعض. راحت مهرة قالت له اطلع، قالت لاخواتها اطلعوا. وقفت تتكلم معاه، قالت له انا رنيت عليك كتير قوي وانت موقفتش جنبي، واللي وقف جنبي زيدان. وسابته وراحت طالعه، وهي طالعه على السلم طبعا كانت بتراقبهم ميمي. فبتقول لها يا مهرة مالك ما تزعليش؟ قالت لها انت لسه فاكره دلوقتي؟ انت صحيح ولا بتعرفي في واجب ولا بتعرفي في اي حاجه؟ قالت لها ليه كده بس يا مورا؟ قالت لها اختي تعبت ما جتلناش المستشفى، اخويا كان في مشكله ولا سالتش علينا. جايه دلوقتي بقى تبص عليا وتبص عليا انا وجابر عشان تعرفي ايه الاخبار. قالت لها على فكره بقى انت ولا عايقه ولا حاجه.
فراحت ميمي بصلها قوي كده، وراحت مهرة طلعت فوق في البيت، وراحت مكلمه اخواتها قالوا لها ان احنا من راينا ان انت تبقي مع زيدان وتسيبك من جابر خالص. قالت له فاكر لما جابر وقف جنبك؟ مش ده كان اول واحد يقف جنبك ويساعدك لما حصلت مشكله قبل كده؟ فاخوها اتكسف وراح سابها وراح دخل. بعد كده زيدان اخته راحت له الشركه بتاعته، وقعدت تتكلم معاه، بتقول له مالك انت متغير ليه؟ قال لها هو احنا يعني ايه الهدف ان احنا بنجمع في فلوس؟ او ايه الهدف من اللي احنا بنعمله ده؟ قالت له الفلوس، انت عارف الفلوس بتمشي كل حاجه. قال لها بس انا مش سعيد، يعني مش مبسوط. لما كنت الاول بسيط وكنت في الجامعه وفلوسها على قد، كنت سعيد اكتر من كده. زيدان هيقول لاخته احنا بنعمل ده كله ليه؟ هتقول له عشان الفلوس. هيقول لها بس انا قبل كده كنت سعيد من غير الفلوس، كنت سعيد اكتر وكنت حاسس بسعاده اكتر. من ساعه ما بقى فيه فلوس كتير وانا مش حاسس باي سعاده. ايام ما كنت في الجامعه وبشتغل وبتعب كنت سعيد اكتر، برغم ان كان الامكانيات قليله والفلوس قليله. بعد كده سامي هيتصل على جابر عشان طبعا عايزه يشتغل معاه، وهيروح يقابله ويقعد قصاد جابر ربع ساعة كده. فهيقول له انت لو ما كنتش جيت انا كنت هزعل منك قوي. هيقول له انا بقالي ربع ساعة وانا قاعد قدامك كده وشايفك سرحان. وهيديله 1000 جنيه. هيقول له ده 1000 جنيه كل اسبوع انا هديها لك. بعد كده جابر هيقابل مهرة. مهرة طبعا هتروح الشغل هتبقى سرحانة ومتضايقة جدا، وصاحبتها هتحاول بقى تفك معاها وكده. وبعد كده جابر هيندهلها وهتقف قصادها تقول انا يعني في اشد لحظه كنت محتاجاك فيها ما لقيتكش معايا. هيقول لها انا كان غصب عني وبعتلك رساله بكده تتجوزيني. فطبعا هي عينيها هتدمع وهتبصله وهتروح يعني ايه هز راسها كده، وهتقول له ايوه اتجوزك. هيعملوا بقى فرح وكله هيرقص، اخوها وميمي وكله هيرقص. كل ما تيجي ترقص يقول لها بنت احتشمي، انا صعيدي ما ينفعش كده. هيحصل المفاجأة ان زيدان هيروح لها الفرح، وطبعا اخوها يقول له اتفضل يا زيدان بيه. هيروح لها ومعاه خاتم الماظ وهيقدمه لها. طبعا مهرة هتتصدم من وجود زيدان بيه هناك، ويعني هتبقى في حالة ذهول. السلام عليكم، اهلا بكم يا اصحابي في مسلسل ضرب نار الحلقة الثامنة. النهارده الحلقة جامدة جدا، بس تابعوا معايا. الحلقة بدأت ان مهرة كانت راكبة عربية زيدان، طبعا بعد ما كانت اختها في المستشفى واخوها عمل مشكلة، واللي وقف جنبها طبعا زيدان. فركبت معاه العربية وهم نازلين من العربية، فجابر شافها قال لها مهرة. راح زيدان مشي، وبعد كده جابر وقف معاهم. فطبعا قال لها انت ازاي واقفة راكبة مع واحد غريب العربية؟ فقالت له انت كنت فين لما كنت برن عليك وبتصل عليك وانت موقفتش جنبي؟ زيدان هو اللي وقف جنبي. فراح اخوها قال له انت مالكش حق عليا، انت ازاي تزعق لاختي؟ فكانوا هيمسكوا ببعض. راحت مهرة قالت له اطلع، قالت لاخواتها اطلعوا. وقفت تتكلم معاه، قالت له انا رنيت عليك كتير قوي وانت موقفتش جنبي، واللي وقف جنبي زيدان. وسابته وراحت طالعه. وهي طالعه على السلم طبعا كانت بتراقبهم ميمي. فبتقول لها يا مهرة مالك ما تزعليش؟ قالت لها انت لسه فاكره دلوقتي؟ انت صحيح ولا بتعرفي في واجب ولا بتعرفي في اي حاجه؟ قالت لها ليه كده بس يا مورا؟ قالت لها اختي تعبت ما جتلناش المستشفى، اخويا كان في مشكله ولا سالتش علينا، جايه دلوقتي بقى تبص عليا وتبص عليا انا وجابر عشان تعرفي ايه الاخبار. قالت لها على فكره بقى انت ولا عايقه ولا حاجه. فراحت ميمي بصلها قوي كده، وراحت مهرة طلعت فوق في البيت، وراحت مكلمه اخواتها قالوا لها ان احنا من راينا ان انت تبقي مع زيدان وتسيبك من جابر خالص. قالت له فاكر لما جابر وقف جنبك؟ مش ده كان اول واحد يقف جنبك ويساعدك لما حصلت مشكله قبل كده؟ فاخوها اتكسف وراح سابها وراح دخل. بعد كده زيدان اخته راحت له الشركه بتاعته، وقعدت تتكلم معاه، بتقول له مالك انت متغير ليه؟ قال لها هو احنا يعني ايه الهدف ان احنا بنجمع في فلوس؟ او ايه الهدف من اللي احنا بنعمله ده؟ قالت له الفلوس، انت عارف الفلوس بتمشي كل حاجه. قال لها بس انا مش سعيد، يعني مش مبسوط. لما كنت الاول بسيط وكنت في الجامعه وفلوسها على قد، كنت سعيد اكتر من كده.